تقدر دير باش تعرف الانسان الكذاب؟ انا غنعطيكم ثلاثة الحوايج اساسيين. الحاجة الاولى هو ان داك الانسان اللي كتكون كتهضر معاه مثلا بغيتي تعرفوا واش فعلا كذاب ولا لا، في الوقيته اللي يكون تيهضر غالبا الانسان الكذاب فاش تكون كتشوف ليه في عينيه غيكون كيهربوا منك. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، كاين اللي تيكون كذاب حقيقي، يعني تيكون تيق الكذبة ديالو تيبقى يشوف لك في عينيك. هذاك غتلقاه غالبا فاش يكون تيكذب غتلقاه تيكذب و même temps غتلقاه تيحك نيفو بزاف ولا تيحك ودنيه ولا تيحك جهة فمو. يعني هذا تا هو يعني من بين الحوايج اللي تقدر détecter بهم الانسان الكذاب. الحاجة الثالثة، غالبا الناس اللي تيكذبوا، يعني مش نقولش 100%، عندك واحد 60% ديال الناس تيكذبوا حتى 70% تتلقاهم تيبقاو يشوفوا في الجهة اليمنية الفوق بحال هكا، يعني تيبقى يهضر معاك ويلاه تيتخايل، يعني تيتخايل. غالبا هاد الجهة اليمنية الفوق هذه عندها علاقة ب l'imagination، يعني داكشي كاين في الخيال ما كاينش في الواقع. تبارك الله عليكم وعواشركم مبروك.